السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعلينا وعليكم. اليوم رانا في stationnement تاع الطاكسيات. غلبكم رمضان، على بالي بلي غلبكم رمضان. غلبكم رمضان، الحاج طيب. وما حبيتش نصوركم الهيك. ما غلبناش، ما غلبناش. ما حبيتش نصوركم. قبيلة. يوم قبيل. كيما ما يخلقوك les clients، كيما هكذا، كيما عندك ما كاش normal bien، والله غير bien، bien normal، تمشي bien. الحمد لله. اللهم لك الحمد يا ربي. ودوكا وراك رايح دوكا؟ انا رايح الصيف. سطيف، قداش تلحق فما سطيف؟ دوكا ساعتين ونص. ساعتين ونص. انا complet، هاني ساهله. Complet هكا، راه سهلة. يا سيدي، هاو قال لك راهي سهلة سطيف، حتى تاني حنا راه ان شاء الله نديروا جولة معاكم. هيا تركب تروح. لا لا. يا سيدي، ها انا في طاكسي تاع سطيف. السلام عليكم يا خالي. السلام. هذه اجواء رمضان، راهي ساعتين ونص ومازالت نستخدم. انا مع الشوافره les taxieurs urbains، les taxieurs urbains. اروح منا، روح منا، روح معاهم، روح معاهم. والله غلبكم رمضان، على بالي بلي غلبكم رمضان. هم يخلقوكم فيهم les clients ولا ما كاش؟ كشبك. هو اللي راه يقلق. هو. هو. با با با. هو اللي راه يقلق. ارواح. هذا هو رئيس قبيلة. اي والله. الجمعية. انا اللي كنت نصورهم. شفت كيفاه؟ صح، واش بوك تاعنا؟ Beau gosse، beau gosse، beau gosse، beau gosse. Délégué. بركة. والله صح فطوركم الشيخ، صح فطوركم. يا صح اخويا. ايه اروح برك، اروح وغلبك رمضان. هو غالبو غالبو. السلام عليكم، واش تقولوا الناس راهم يفرجوا فيكم؟ على خير. وبسلامه اخويا. صحة رمضانكم. عايشك. ان شاء الله. امين رب العالمين. زرتنا بارك الله فيك. او بلا مزية. صح. وليدي بخير، لاباس، صحة فطورك. قول انت ثاني صحة فطورك. هاي صح، bye bye. مورا. ما نعرفش. كيف ما تعرفوهاش هذه؟ حاجة جديدة. خرجت جديدة 2022، 2022 قمور خرجت في 2022. هو اسسها. اروح اروح اخويا اروح، والله غتقول لي كلمة برك، قمور وقتها خرجت؟ اسسها. جديدة جديدة 2022. 2022. جونفي هذا رمضان هذا الاول تاعه. اي بابا. هذاك صغير. كرتيا. خرج maison. يا اخي ça va والله. والله bien. كيما قلت لكم les joueurs دوكا على بالكم يصوموا، يشربوا يطرا الماء، يخرجوا يلعبوا mi-temps، يعاودوا يدخلوا يشربوا يطرا الماء، يعاودوا يديروا deuxième mi-temps، troisième في la mi-temps، deuxième mi-temps كي يكملوا الماتش وهذاك منا يشربوا يطرتين الماء، يتسمى صايمين ماهمش فاطرين، يشربوا غير الماء برك. يسلمك اخويا. يا اخي هكذاك والله. صايمين ولا فاطرين؟ صايمين ولا فاطرين؟ يتسمى. هذه راهي فيديو، هذه فيديو، هذه فيديو. داخله غير. واش تحاول تدير لي بلاصتي ولا؟ هاي والله. ديرونا ماتش مليح. رمضان واحد ما يضل يهضر ما يضل. ما راح شنو نوصيكم هنا؟ capitaine راس حرب. فهمتوهم؟ contester. على العربي. contester voilà. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رانا في supérette كل الناس. واش راك اخوينا؟ خير لاباس. انا زرناكم اليوم اجواء رمضان، اجواء رمضان في راس الواد. هل واحد نعتنا ترى واش عندكم واش ما عندكمش؟ كاين خيرات الكل كاينه. يا رواح يا اخي تاعك والله. ايه. يا رواح يا سيدي. فهمت، خيرات الكل كاينه. دوك ندخلوا نشوفوا، دوك ندخلوا نشوفوا يا سيدي. ها رانا جينا. السلام عليكم. supérette كل الناس. واش هذا الكرن تاع الكريدي هذا والله؟ با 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 واش هي؟ كردي واش هنايا؟ عندك الحق مالا. ها هيا bien، هيا رانا اليوم supérette كل الناس كيما راكم تشوفوا. Extra extra. ديكور هايل. سلعه كاينه. هذاك 23. وهذا شحال يدير؟ هذو كوكويه. Les frigidaires كيما راكم تشوفوا، la fromagerie، ال yaourt، وما ننسوش الكازوز. ما ننسوش الكازوز. السنة ترى. حتى بالميزان، هاو الميزان كاين. قد هادي 100 غرام ولا 200 غرام؟ هكذا ربي. ايه كيف الرجالة. صوروا. واش قال؟ دير 50. راه ال prix تاعها صافي والله. العاج واش راك؟ بخير صح لاباسو. واش راكم مع الجماعة؟ واش راكم مع رمضان هذا؟ كيف عقبتوا رمضان هذا؟ هادو 8 ايام، هادو 8 ايام هادو اللي عقبناهم كيف عقبتوهم؟ يعني bien. الحمد لله. الحمد لله. الصحة هي كلش. السميد كاين، الزيت كاين، كلشي متوفر. الناس برك اللي ملاها الجا. يشري كل يوم، يشري كل يوم زوج بادن زيت، زوج شكاير سميد، 10 شكاير حليب. والله غادو هنا. يوزن وحده. يحب يزيد. راه مسرح. مسرح، والميزانيه اللي تهدر. الميزانية اللي تهدر. وهذاك واش شريت لنا دوك هنا؟ هذا الكاكاو راه نديرو تيراميسو خو. اي والله. تيراميسو. كيف هذه تيراميسو؟ تيراميسو هذه حاجة كبيرة. الله يبارك. تاع رمضان تحلية بعد هذه راح للدار ولا تبيع؟ ناكل بالدار برك. في الدار. هاي فهمني هكذاك. Est-ce que commercial ولا؟ استهلاكي. استهلاكي voilà. اي والله مليح. يديروا لنا صافي تخدموا وحده انت ولا يخدموا في الدار؟ يخدموا لنا هما بالدار. صافي السخفه تاعك جاتك في السخفه تاعي في كلش انا. الله يبارك. الله يبارك. واش قلنا سامي يتفرجوا فيك؟ اخويا صحة رمضانكم وصحة عيدكم الى لحقتوا به ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله. وربي يبقي ستر وربي يرفع علينا الغلاء هذا امين رب العالمين. وربي يوفقنا لما فيه. امين رب العالمين. وانت حبيبنا واش تقول للناس؟ رمضانكم كل عام وانتم بخير ان شاء الله، يبعد علينا بالصحة. هذاك مكان. يعطيكم الصحة خويا، كنتوا في اجواء رمضان في راس الواد. ما شاء الله. يعطيكم الصحة. عليكم رانا في القلاليز اليوم، رانا مع الاولاد مع ذاك. واش راك يا بنتي؟ راكي صايمه ولا فاطره؟ صايمه ولا فاطره؟ فاطره. واش راك يا خديجة؟ لاباس؟ توحشتيني بزاف ولا شوية؟ بزاف. راكي ضري تفرجي فيا. هاني اليوم راني معاك يا سيدي. اليوم تشوفي روحك. اي راه. وانتم واش راكم؟ دقيقة خديجة، دقيقة اقعدي دوك نهضر معاك. اقعدي. voilà. هاي انتم واش؟ ارواحي هضري معايا. سنيك وين راهم؟ كلام الفارة. او فاركش ما عطاكش ولا ما عطاكش؟ مولفارة يا مولفارة، او دبر راسك. ايوه معاذ روح هضر معاه. موازوش ça va نهارك اليوم؟ روح démarrer وراه. واش راك بخير؟ الحمد لله. نهبطوا نطلعوا يا اخي، دبر راسك روح. قال لك نطلعوا نهبطوا. دبر راسك روح. oui. هاي وانت هضر معايا، واش راك؟ صحة رمضانك. خير، قول صحة فطورك، صحة رمضانك. صحة رمضانك. حبيبي. اي قول. قول مانيش نسمع. صحة فطورك، صحة رمضانك. اي والله شفت كيف دوك. عيط مليح. ماشي يعيط خلاص. هيا toujours انا مع خديجة، خديجة كي صايمة ولا فاطرة؟ صايمة. صايمة الله يبارك. واليوم راكي مع عمك فؤاد، ولا بلي هكذا تفرجي فيا. فيديو ما كش ما تخلي فيديو، ما تخلي حتى فيديو، ديما تفرجي فيا. ديما. واش تقولي لباباك؟ صحة فطورك. لا لا ماشي كي تشوفي les فيديوهات هادو واش تقولي لباباك؟ قول عمي فؤاد فيديوهات مليح. ديني نصور. هاني والله غير اليوم طلعت على جالك هاي. طلعت على جالك. جينا على جالك. تسمى كي شفتك انت راهي كيما راكي تبعي في les vidéos، راكي تبعي في les vidéos تاعي، جيت على جالك. واش تقولي الناس راهم يتفرجوا فيك دوك؟ صحة رمضانكم وصحة فطوركم. يعطيك الصحة. والأخرى لازم تقراو، غدوة تولوا تقراو. غدوة وراكي تقراي؟ سنة خامسة. وين؟ واش مس؟ مدرسة شراد عبد الحفيظ. تاع القلاليس. هاي بالك هاي نجيكم ان شاء الله، نجيكم المدرسة ونديروا واحد الجو هكذاك في المدرسة. يا اخي انت ثاني. انت ثاني، واش من سنة؟ الروضة. الأولى ولا الروضة؟ هاي والله فهمك، هاني نجيك الروضة ان شاء الله يا اخي، ونجيو ونقصروا ونهضروا يا اخي. هاي المهم واش نقول لكم انا، صحة فطوركم وصحة سهركم. وخديجة مرحبا بك أي وقت، كل ما تحتاجيني قولي بويا كي لقاني ونجيو نصوروا كاسي. أو بلا مزية، بلا مزية، ما عندي حتى مزية. يعطيك الصحة بنتي. صحيت، صحة فطورك. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رانا مع نموشي هذيك هاي تضحك معانا. لا ديري bye bye. إيه. واش راكي بخير؟ تضحك برك. واش راك مع رمضان هذا؟ بخير ça va. واش تقول الناس راهم يتفرجوا فيك؟ واش تقول لهم؟ رمضان مبارك كل عام وبخير، الأمة الإسلامية كلها إن شاء الله. آمين رب العالمين، وربي يعاونك. إن شاء الله. وربي يصون. إن شاء الله. وخمسة في عين الشيطان. هيا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رانا اليوم في أجواء رمضان كما راكم تشوفوا، طابلة محطوطة فيها كل شيء، الجازوز كما العادة، الجازوز ما يخطيش الميدة تاع رمضان. وعندنا هنا 504 باشي خالي، دوك نشوفوا ترى مولاه وراه. السلام عليكم. وعليكم السلام. واش راك مع رمضان هذا خويا؟ لكم قاري في الطريق يا حبيبي، ما تحترم لا قانون مرور لا حتى حاجة. دز برك. جينا راح نشريو رايحين برك. نقولوا كل واعرة. نشريو رايحين. نشريو رايحين وخلاص، معليش مش مشكل. رانا في اجواء رمضان، اجواء رمضان مع فؤاد. واش راكم مع رمضان هذا؟ واش كيفاكم تعاقبوا في رمضان؟ bien، تنوضوا الصباح بعقلك normal وهذاك. الصباح تنوض بكري، ما تحرجش بكري. ما تحرجش بكري، ها؟ 7 نروح نخدم. ماشي ما فهمتش انا، تخدم هنا ولا تخدم؟ نخدم لهيه ونخدم هنا. تخدم لهيه وتخدم لهيه وتخدم هنا، وهذاك عنده والله يعطيك الصحة، يعني في رمضان تخدم. المهم تخدم، هاك خدام ما كانش. مقاوس 14. كيما راك تشوفوا جاي يشري المقاوس. وكل مشكل. السلام عليكم. السلام. نفحتك المقاوس اليوم؟ لا لا، من بكري نحبها. انت من بكري تحب المقاوس؟ تسمى ما غلبكش رمضان على رجال المقاوس. رمضان مانيش حاسبك parce que جا صامت هو جميل. والله غير جميل صح. تربح راهم ينحيو. هاو مقاوس معبي مقاوس. يعني من بكري حوس المقاوس. زين الله يبارك. وكي العادة كيما راكم تشوفوا بال marteau بال marteau بال marteau يكسر في النوكه. voilà. اسمع. واحد بالمنشار، واحد بال marteau، واحد بالشاغور. ما فهمتش انا كيف هي تمشي الحالة. الله يبارك. اي كيما راكم تشوفوا طابله حلويات، طابله حلويات. رانا toujours في اجواء رمضان في راس الواد. هاو يخير، هاو سخف على مامي تاع بكري هادي ما كاش كيفها. ما كاش كيفها مامي تاع بكري يا خالي. كيما راكم تشوفوا هاي مامي، هذا حمود بوعلام. عندنا فونتا، عندنا كوكا كولا، عندنا مامي تاع بكري، même تاع درك مازال مامي تاع درك. ها كيما راكم تشوفوا فونتا. هيا كيما راكم تشوفوا هاي نيزا في يدي كوكا تاع بكري هذه. الله يبارك والله غير كوكا تاع بكري. هذه كوكا خويا عندها ال charme. ال charme تاع 10000. الله يبارك. الله يبارك الله غادي بلا فيدا. الله يبارك. تسمى سومه معقول، سومه معقولة. كيما راكم تشوفوا اجواء رمضانيه. رانا في العشية، راهي exactement راهي 4 واش، راهي 4 واش، وناس تشري وتبيع وكما العادة. هذا رمضان ورانا في راس الواد فوق سونلغاز توال supérette كل الناس كما راكم تشوفوا. مازلنا ندورو ان شاء الله والفيديو مازال ما خلصتش. صحة رمضانكم، صحة فطوركم، صحة رمضانكم. يعطيكم الصحة. واش راكم صايمين ولا فاطرين؟ صايمين. صايمين، ما كليتو والو في النهار. بركة النعناع بركة. درت النعناع بركة. راح تاكلي النعناع. ها واش راح تاكلي؟ وين كنتي دوك؟ راح شريت قش العيد. شريتي قش العيد؟ إيه. الله يبارك. راكم تفرجوا فيها في اليوتيوب؟ ديما. يعطيكم الصحة سيدي، وديروا j'aime و abonner. واه لازم غدوة إن شاء الله، غدوة تشوفوها هذه. هاي السلام عليكم، صحة فطوركم. وتقول الناس راهم يتفرجوا فيك. برمضان مبارك إن شاء الله، ربي يعطينا الصحة والعافية. آمين رب العالمين. الناس تكبر قلوبها ما تغلقش. يعطيك الصحة سيدي. هاي السلام عليكم. ربي يهنيك يا عم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رانا في ريوبري. هذه supérette، هذا friandises. او سعيد سعيد، وهذا هابط مع بنتو. ça va لاباس بخير. وهذا راه يبيع، من واش راه يبيع دوك نجيو ليه. صحيتو. السلام عليكم. واش راكم صاحب supérette؟ La fromagerie دنيا راهي الله يبارك. Les limonades، الاولاد راهم هنا، الحالة راهي ماشية. واش راكم اخويا؟ sachet خير، ça va لاباس بخير. انا زرناكم تقول ما زرنا ما نزوروكم ان شاء الله. مرحبا بكم. بكون جيت. واش وليدي؟ جيت تشريو؟ هادر معنا، جيت تشريو. اي والله. وانت واش؟ نشري. واش تشري؟ واش تشري؟ سكر. سكر، خلاصكم السكر في الدار. با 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 با. ها السلام عليكم، واش راكم بخير لاباس؟ وانت تاني جيت تشري ولا انت خدام هنا؟ انا خدام هنا. اي والله شفتك هاز الاخر بال commande تسمى. والطفله هادي واش جيت تشري ولا تسكني في ال supérette؟ واقيلا تسكني في ال supérette. هاي درت تاكل في الشيكولا وهذيك ولا ما تاكلش الشيكولا؟ تاكل. لا واش راك يا بنتي؟ هاكي صايمه ولا فترة؟ دنقي لي ترى شوفي ترى. هاتي معايا. هاكي فترة ولا صايمه؟ فترة ولا صايمه؟ حشمتي. إيه كي عاد صايمه حشمت يا اخي. هاي واش تقول للناس راهم يتفرجوا فيكم؟ واش تقول لهم؟ يعطيك الصحة خويا. سلام اخويا لاباس. وانت واش تقول للناس راهم يتفرجوا فيك؟ واش تقول لهم؟ واش تقول لهم؟ رمضان كريم. يعطيك الصحة خويا الله يبارك. هو les jeunes يعرفوا يهضروا. عندك هذا ما حبش يهضر معايا. ما حبش يهضر معايا. ليه ما حبش تهضر معايا؟ يا اخي نحب لي شاشره صغار انا. وانت واش تقول لهم الناس راهم يتفرجوا فيك؟ صافي. يعطيك الصحة خويا وحبيبنا واش؟ صحة فوركم. يعطيكم الصحة. يا السلام عليكم، كنتم مع أجواء رمضان في راس الواد في supérette. هاي supérette بالعلمي. هاي هادي كيف تقولي؟ هاي قولي صحة فطوركم. هاي قولي صحة فطوركم. هاي قولي لهم. يا هادي مسكينة راهي صايمة، هاي صايمة، لازم تعطيوها شوية شيكولا باش تنطق. ديري باي باي. هاي يعطيك الصحة ستي. رانا toujours في أجواء رمضان في راس الواد، وحبيبنا راه هنا راه زاهي اليوم. واش راكم بخير؟ Ça va؟ صحة لاباس؟ خير الحمد لله. وعليكم السلام. هاهم les jeunes، هاهم les jeunes. واش راكم بخير؟ راكم تفرجوا في اليوتيوب تاعي ما كانش؟ وين القناة؟ فؤاد الخلف. صح. تفرجوا القناة، تلقاو كل شيء، ولا غتلقاو كل شيء. راس الواد كل تلقاها مصورة، بالك تلقى بويك فيها. وانا ما تاني صورته، راني صورت لكم في اليوتيوب. في اليوتيوب. اي صح. واش راكم بخير لاباس؟ واش تقول الناس، واش تقول الناس اللي يتفرجوا فيكم؟ قول لهم صحة فطوركم، ربي يحفظكم ان شاء الله. امين. واش قلت؟ اسمع الخلف فؤاد. هيا صحة فطوركم ما غلط. صحيت. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كما راكم تشوفوا اليوم رانا في القهوة في فلور جاي قدام les pompiers. C'est normal، رانا فطرنا والحمد لله، رانا قبل قهوة. وكما على بالكم بلي خاصكم فوق كبير لازم له كارو، هذه لازم. لا واش نقول لكم، حنا اجواء رمضان بالنسبة للسمانه الاولى خلاص، donc ما نزيدوش نديرو، ما نزيدوش نديرو حنا l'alimentation générale وهذيك منا. دوك ندوروها الناس الخدامة، les mécaniciens، les tôliers، كيما نقولوا حنا الحرفيين، voilà الحرفيين. حنا ندورو سامحوني دقيقة نشعل الكارو ونولي لكم. ولا كتبوه انا حبيبنا لهنايا واش menuisier، voilà. واش كنا نقولوا؟ كنا نقولوا حنا ندوروا الناس donc la deuxième semaine تاع رمضان، حنا ندوروا الناس اللي يخدموا، ماشي الماكلة واجنبيه ولا. دوك ندوروها تاع les menuisiers، les mécaniciens، les tôliers، طاشي، الناس اللي يبيعوا حوايج اخرين. هكذاك والله يجوز. l'atelier تاعك وين؟ في la zone، وين في la zone؟ خلاص هاي خلاص نعرف خلاص. ان شاء الله نجيوك، ان شاء الله نجيوك في رمضان نشوفوا مع هذا راه هذا الشوربة تاعنا، هذا الشوربة ماشي الشوربة اللي تاكلوها تشربوها في رمضان خاطي. هذا الشوربة كارو. وانا مريحين bien. صحة فطوركم، صحة فطوركم، وربي ان شاء الله يعود علينا بالصحة والهنا. ومع الحاج هذا، مع الحاج بوطيبه، ربي يطول في عمره ان شاء الله. الحاج بوطيبه كما تعطينا كلمة. صحة فطوركم، رمضان مبارك، ان شاء الله يعاود علينا في العام الجاي ان شاء الله بالخير، نصوموا بالصحة والهنا، وان شاء الله ان شاء الله ربي مغفرة، لازم مغفرة، مغفرة لازم. صحة فطوركم، كل عام وانتم ان شاء الله بخير، يدعو علينا ان شاء الله بالصحة والهنا. افهم. وهذا راه ربعي تاعنا، ربعي كيما انا. او تقولوا فؤاد موش ربعي ولا ربعي ونص و25. وهذوك اللي راهم يضحكوا هذوك. واش بيهم؟ كلهم وجدوا رواحهم ال deuxième tranche، ال troisième tranche. مازال راهو جاي قدام. صحة شربتكم، ربي ينعاد علينا ان شاء الله بالصحة والهنا، وان شاء الله يا ربي نلقاه ان شاء الله، وان شاء الله ما يكون غير خير ان شاء الله. ان شاء الله هي صحة قهوتكم لكم. هاي عايشك يرحم والديكم. هاي كيما العادة نقول لكم ديما لايكو في les vidéos تاعي، اللي باش يابوني في la chaîne تاعي ويديروا j'aime، وما تنسوش les commentaires. Les commentaires راني نقرا فيهم الكل، و la preuve كي نقرا commentaire ندير j'aime. Et s'il y a une réponse, répondez à le commentaire. S'il n'y a pas de réponse, راني ندير j'aime tout simplement. كاين حاجات واحدة برك، جماعة فرنسا وجماعه مونبيليار ومارسيل وليون، المهم l'immigration algérienne اللي راهي في الخارج، soit في نيويورك، عندنا جماعة في نيويورك، ولاد راس الواد راهم في نيويورك. يعني اي حاجة تحبوا نديروها لكم نديروها لكم. Tout simplement برك تبعتوا لي في ال commentaire وانا راني ندير حاجة اللي تحوسوا عليها نديرها. ال quartier اللي تحبوا روحوا لي روحوا لي. وماذا بيا انا الناس كل تفرج les vidéos تاعي، الناس كل t'abonner في les vidéos تاعي، وهكذاك تعاونوني ثاني حتى في financement. وصحة سحوركم، وغدوه ان شاء الله فيديو جديدة، ما لابيش وانا راني غدوه soit ولاد براهم، parce que راني خارج غدوه لا راس الواد. ما نعرف لا روح لبراهم ولا روح في عيسى ولا سيدي مبارك ولا والله ما بالي. المهم غدوه ان شاء الله تشوفوا جديد. هيا السلام عليكم و bye bye. خلينا ترى نكمل الكارو تاعي والقهوة، مازال ما شربناش قهوة. رانا مع سي بعطوش راه يشعل فيه كارو، راه ينحي في الزعيف والدمار. والله الزعيف والدمار خرج مني فم وغرا مازال منو ديما خرجهم. واش راكم بخير؟ واش قلنا نسمي يتفرجوا فيك؟ الحمد لله. انا صايمين. بصح كيفاك صايم انت؟ كيف؟ لازم من ورا الفطور لازم. من الفطور لازم. ربي يجيب الخير ان شاء الله. امين رب العالمين. واش راك بخير لاباس؟ واش قلنا سامي يتفرجوا فيك هنا؟ يعطيك الصحة خويا. تشوفوا la clique au fond راهي تشوف في قهوة. واش راكم بخير؟ لاباس؟ واش راك بخير؟ هاو قاعد سيدي، هاي قاعد معنا ترى. انا كنت نهضر انا صور. واش راك حبيبنا؟ لاباس؟ بخير؟ صحة لاباس؟ بخير الحمد لله. واش مع رمضان هذا؟ قلت لك يا ما حكم فيك والو. الله يبارك. الله يبارك. تتكيف ما يديرك والو. كيف قلتها؟ مع رمضان. راهي معايا انا. هيا معايا دوادي كارو في فمو. يا حبيبي يا حبيبي مازال ما شعلوش، هذوك يشعلوا. نحي زعيف الدمار. واش راك الدوادي لاباس؟ بخير. واش راك داير فيها في رمضان هذا؟ خديتني وخلاص. خديتني وخلاص. كيفاه ما فهمتش؟ ينحي كارو فمك واحد. هاي مليح والله مليح. وين بالهارون ولا السعادة؟ الحسونه. الله يبارك. الحسونه عندكم المال فما الحشيش ولا كاين؟ Bien. بصح السنة كي طلع المال. طلع هو طلع déjà. نعيم. طلع والبوطو هبط. زيد. مازال هو. هو. با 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 با. قتلتونا صحاب الفلاحين قتلونا يعني. قتلونا تاع الفلاحين. خاطر حيلي مشي. خاطر حيلي مية. هاي صح.